good evening, good afternoon, how are you doing? I wish you all doing great. So today we're going to deal with the last lecture of academic writing, which is entitled with sentence structure. تركيب الجملة هو هذا الموضوع، راح يكون آخر موضوع بالنسبة لمادة الكتابة الأكاديمية أو الإنشاء مثل ما مسميها القسم، مادة الإنشاء. So today we're going to deal with sentence structure and talk about the kinds of sentence, especially complex sentences. فضلت إنه أدرسكم ال complex sentence قبل ال compound sentence. ليش؟ لأنه أعتقد شوية هي أكثر تعقيدا وال compound sentence أقل تعقيدا، ولذلك مجرد ما أشرح ال complex sentence راح تكون عندكم فكرة عن شنو يعني compound sentence. ال complex sentence هي الجملة المعقدة، ال compound sentence هي الجملة المركبة، والsimple sentence هي الجملة البسيطة اللي ذكرنا سابقا الفورمات مالتها، اللي هنا إذا تذكروها الصيغ الأربعة اللي هنا SV, SVV, SSV or SSVV، يعني subject verb. قلنا إنه الجملة البسيطة تتكون من subject verb pair. one subject verb pair يعني زوج واحد من الفعل والفاعل، يعني سواء إذا كان الفاعل 2 أو أكثر أو إذا كان الفعل 2 فعليا أو أكثر راح يبقون مرتبطين بزوج واحد، يعني هذين الفعلين شاملات لهذول الفاعلين، وهذول الفاعلين سووا فد شمول لهذين الفعلين. إذا تذكرون مثال my mother and father will visit me in the airport. will visit هذا الفعل و my mother and father دول 2 فاعلين، بس اثنيناتهم الفعل مرتبط بيهم اثنيناتهم. هذا اللي نقصده بالsimple sentence اللي هي one independent clause، يعني جملة مستقلة بحد ذاتها، تمام، ما تحتاج أي جملة أخرى حتى تثبت. In chapter 1 and 2 you learned about simple and compound sentences. طبعا compound sentences طبعا أخذنا بس الشابتر الأول إحنا simple sentence. فالcompound sentence مجرد راح نعطيكم عنها معلومة، حاولوا تسجلوه يمكم لأنه الشرح أيضا مطلوب من عندكم مثل ما الباوربوينت أو الPDF مطلوب من عندكم. A third kind of sentences is a complex sentence. هسه يجيكم سؤال we have 3 kinds of sentences، صح لو غلط؟ صحيح. إذا أقول لك we have فراغ kind of sentences تكتب لي بالفراغ 3 رقم 3، لأنه عندنا 3 أنواع للجمل اللي هن simple و compound وكومبلكس، وبعض الكتب تضيف الكومباوند كومبلكس، وهذا حاليا ما مشمول بالنسبة لمنهجكم. So we have 3 kind of sentences اللي هن compound sentence, simple sentence, compound sentence and complex sentence. Before we study these, let's learn about clauses. قبل ما نجي على هذين الجمل وشنو يعني السمبل والكومباوند والكومبلكس، خلينا نجي نتعرف عن شيء اسمه clause أو clauses اللي نترجمهن، ما أعرف الترجمة الحرفية بالضبط، لكن هو عبارة عن جملة أو قطعة من جملة، خلينا نقول فالمقطع من جملة، ما يعتبر جملة بحد ذاتها وإنما هو شيء مثل الجملة. مثلا راح نيجي ناخذ أمثلة وتفهمون أكثر. Independent clauses. So we have 2 kinds of clause. عندنا في نوعين من الكلوزز اللي هن independent المستقل و dependent المعتمد، يعني في الجملة تعتمد على جملة أخرى، زين، هذا نسميه dependent، تعتمد على جملة أخرى، يعني معناها ما يتم أو ما يكمل إلا بوجود الجملة الأخرى. independent clause لا، إذا نحذف كل شيء داير ما دايره ويبقى بس هذا الكلوز فهذا يعتبر جملة بحد ذاته، يعني مستقل وجملة تامة المعنى. A clause is a group of words. هذا التعريف مالته مهم ومطلوب من عندكم. A clause is a group of words هو مجموعة من الكلمات that contains a subject and a verb، تحتوي على subject and verb وفعل. There are 2 kinds of clauses in English. We have
يعني نوعين two sorts of clauses in English. نوعين من ال clauses باللغة الإنجليزية اللي هن independent clauses and dependent clauses اللي شرحتهن قبل شوي. independent clause اللي هو يصير SV، أيضا هو الكلوز بصورة عامة متكون من SV يعني فاعل وفعل، تمام. اثنيناتهم يتكونن من SV، لكن شوفوا هذا مثال أمامكم. It rained، مطرت، جملة كاملة، وصلك جملة تامة، أوكي، وصل المعنى. It rained، مطرت. لكن dependent clause مثلا تقول because it rained وتسكت. because it rained يعني بسبب إنه مطرت وتسكت ما تكمل. هنا اكو فد شي فد نقص من المعنى. أنا ما جاي أدور على المطر نفسه إنه ليش مطرت أو مطرت شنو، بس مطرت جاي أنطي خبر إنه الدنيا مطرت، لا أنا جاي أدور على السبب ليش مطرت. فهنا اكو فد معلومة ناقصة من هذا الكلوز، وبالتالي هذا سميناه dependent clause. الكلوز المعتمد على كلوز آخر حتى يتم المعنى. مثلا because it rained I couldn't come. هنا I couldn't come يعتبر independent clause، بس أقول I couldn't come ما قدرت أجي. إذا أضيف له dependent clause because it rained I couldn't come or I couldn't come because it rained، صار عندنا two clauses اللي هو independent و dependent. An independent clause has SV per and expresses a complete thought. independent clause يحتوي، طبعا هاي دائما تجي صح وغلط أو خيارات، يعني راح أخيرك إنه هل هذا independent أو dependent، independent or dependent. An independent clause has one SV per يعني عنده في الزوج من الفاعل والفعل and expresses a complete thought ويبين شنو فكرة تامة. Independent clause الكلوز المستقل is just another name for a simple sentence. هسه عرفتوا شنو simple sentence بحد ذاتها هي independent clause. يعني independent clause هو جملة تامة المعنى من غير الحاجة إلى جمل أخرى حتى تسندها وتكمل المعنى. مثلا عندنا يعني بالضبط independent clause هو نفسه simple sentence، هو مجرد تسمية أخرى. فالsimple sentence هاي نفسها إذا إجت ويا dependent clause راح يصير عندنا complex sentence، وراح نجيها ناخذها شوية شوية بالتفصيل. منطينا أمثلة على independent clause. Paris has excellent art museums. Paris الفاعل، زين، has الفعل، تملك، excellent art museums التكملة. فهذه هي جملة تامة المعنى واللي نسميها independent clause، clause مستقل أو simple sentence. We finished our homework. خلصنا شغلنا، تمام. هذه جملة تامة المعنى متكونة من SV per يعني زوج من الفعل والفاعل. هذه أيضا نسميها independent clause أو simple sentence. نجي للنوع الآخر اللي هو dependent clause، الكلوز المعتمد على كلوز آخر حتى يتم المعنى مالته. So what is a dependent clause? A dependent clause is an independent clause with a subordinating word. هو عبارة عن جملة بسيطة أو clause مستقل لكن ويا subordinating word يعني ويا كلمة رابطة. مثل ما أخذنا بالمثال السابق اللي كلمة because it rained وسكتت. هاي الكلمة مال because هي كلمة رابطة يعني أكو لازم فد شي قبلها أو بعدها، تمام. فمثل إيش كلمات subordinating words مثل such as because، مثل because، after، when and when. هذين 3 كلمات، هذين أمثلة طبعا مو بس هن، لكن هذه أكثر أمثلة شائعة. added to the beginning of it يعني هو independent clause، هو عبارة عن clause مستقل بحد ذاته لكن تسبقه واحدة من الكلمات subordinating words، واحدة من الكلمات الرابطة مثل because، after and when. زين، مثلا
نفس الأمثلة السابقة بالضبط، لكن نخلي أمام المثال واحدة من ذني الثلاث كلمات اللي هنا because after when راح يتحول الclose من independent من مستقل إلى dependent معتمد. زين، مثلا عندنا المثال الأول اللي هو Paris has excellent art museums. راح نحط مثلا حطينا أمامه subordinating word because Paris has excellent art museums ونسكت، يعني لأنه باريس بها فد متاحف ممتازة للفن وأسكت ما كمل الجملة. هل تم المعنى هنا؟ ما تم المعنى، ولذلك هذا نسميه معتمد أو غير مستقل، جملة غير مستقلة، يعني تحتاج إلى تكملة حتى تكون أوضح أو حتى ينفهم المعنى ويوصل للشخص المقابل. المثال الثاني we finished our homework، أخلي أمامها subordinating word مثلا after we finished our homework، بعد ما خلصنا شغل ونسكت، بعد ما خلصت شغل وما كمل شنو اللي أريد أقوله، صار انقطاع بالأفكار وصارت الجملة غير تامة المعنى، وهذا نسميه dependent clause، يعني clause غير مستقل أو clause معتمد على clause آخر. A dependent clause does not express a complete thought، ما يكمل لنا الفكرة كاملة. هذا الفرق بينه وبين ال independent. So it is not a sentence by itself، ولذلك ما نقدر نعتبره كسنتنس كجملة بوحدة. ليش؟ لأنه قلنا الفكرة ما تامة أو المعنى ما كامل. It is only half of a sentence، هو مجرد نصف. half طبعا الصوت اللي هنا ما يلفظ. half of a sentence. It is only half of a sentence. It must be joined to an independent clause، لازم الربطة ويا شنو؟ ويا independent clause حتى يكمل عندي المعنى. وراح ناخذ أمثلة وتشوفون شلون. Together سوية the two clauses express a complete thought. الكلوزز اثنيناتهم سوا اللي هم dependent والindependent راح يسوون جملة كاملة. هاي الجملة طبعا ايش راح نسميها؟ راح نسميها complex sentence، جملة معقدة. ليش؟ لأنه تحتوي على simple sentence اللي هو independent clause، وكذلك dependent clause اللي هو نصف الجملة مثل ما شرحنا أو شرحت لكم الكاتبة سابقا. مثال على هذا النوع من أنواع الجمل art students should visit Paris because لحد هنا art students should visit Paris، يعني طلاب الفن لازم يزورون باريس. تمام، جملة كاملة. هاي independent clause. أضيف وياها dependent clause مثل ما المثال السابق اللي أخذناه because it has excellent art museums، صارت عندي جملة كاملة. ليش؟ إنه بيها excellent art museums، هذا هو السبب اللي يخلي طلاب الفن إنه يروحون ويشوفون باريس. تمام. Another example after we finished our homework، هذا dependent clause، يعني لأن ما كامل المعنى هنا. أوكي، وبعدين خلصت شغل وبعدين إيش صار؟ we watched TV for a while. هذا ال independent clause إذا تقدر تحذف ال dependent clause وتباوع بس على ال independent clause وتشوف الجملة تامة المعنى لو لا. مثلا we watched TV for a while، احنا باوعنا تلفزيون شوية، جملة بيها خلل. الفكرة تامة لو ما تامة؟ فكرة تامة واضحة وما بها أي خلل، ولذلك نعتبرها independent clause. والclause الأول كان dependent. ليش؟ لأنه ورا ما كملت شغل وسكتت ما كملت، فهذا يعتبر independent clause معتمد على independent، معتمد على المستقل. اثنيناتهم سوية، قلنا إذا اندمجن سوية نخلي هنا هسه مخلي بيناتهم فارزة، لأنه dependent clause إجا قبل independent. بهالحالة هاي لازم نخلي فارزة للتنقيط. بالتنقيط هاي قاعدة للتنقيط، لكن إذا أجا العكس مثل ما شفنا بالمثال الأول لا، ما يحتاج فارزة ونكمل الجملة بصورة طبيعية. هذا من نوع من الجمل نكرر، هو نوع نسميه complex sentence، الجملة المعقدة اللي تحتوي على جملة بسيطة وجملة غير كاملة المعنى ونصف جملة. ننتقل للأدفيرب subordinators. الأدفيرب اللي هن
ظروف الحال أو الظروف بصورة عامة الظروف الرابطة اللي ممكن تربطنا بين ال independent وال dependent clauses. There are many subordinating words. أكو هواية من الكلمات الرابطة that can make a dependent clause اللي ممكن تسوي لنا ال independent clause الجملة المستقلة تحولها إلى جملة غير مستقلة إذا حطيناها أمامها. So these can make a dependent clause ممكن تسوي لنا dependent clause. In this chapter في هذا الفصل we will study adverb subordinators. راح شوية أنطيكم عن ال adverb subordinators. We call them adverb subordinators نسميهم adverb الظروف الرابطة ليش? Because they introduce dependent clauses that act like adverbs لأنه تبين لنا ال dependent clause وكأنه adverb يعني في الظرف صار يشرح لنا ما سيأتي لاحقا. That is they answer the question دائما يكون إجابة ل questions when, why and where. when يعني متى, why لماذا, where أين, زين and so on وهكذا. Certain adverb subordinators introduce time clauses. Here are some common time subordinators. لاحظوا هاي أمثلة أن تقروها. عندنا after, as soon as, before, since, until, when, whenever, while. هذين كلهن هن الادverbs الشاملة للتايم للوقت. time subordinators. فمثلا هذني وحدة من ذني أجيب لكم استخدام يعني هذني الجمل أمامكم مثلا بدل until أخلي when وأقول لك هاي الجملة صحيحة لو غلط. طبعا أنت راح تعرفها من خلال المعنى ومن خلال structure أو من خلال قراءتك للدرس. Caution few time subordinators قليل من الرابطات الوقتية are also prepositions ممكن تكون عندنا أو ممكن نسميهن حروف جر. prepositions يعني حروف جر. prepositions are followed by nouns. حروف الجر طبعا يتبعها اسماء مثل ما بالعربي بالضبط حرف الجر يتبعها اسم. subordinators are followed by subject verb combination. ولذلك ولأنه subject احنا قلنا subject لازم يكون noun. subordinators الكلمات الرابطة are followed by subject verb combination يعني راح تتبع ب subject و verb. مثلا أمثلة أمامكم after my accident هو اسم زين. after اللي هو حرف الجر يعتبر هنا subordinator. after أيضا مثال آخر before class الكلاس أيضا noun تمام. before هو يعتبر subordinator. عندنا after before until هذني نعتبرهن حروف جر prepositions. In addition to time order transition signals بالإضافة إلى ال transition signals للوقت أو لترتيب الوقت such as first, next, after that and so on وهكذا. You can use time clauses to show time order. ممكن نستخدم time clauses يعني عبارات الوقت حتى نبين الوقت بنفسه أو حتى نبين ترتيب الوقت. مثلا مثال حتى نفهم الموضوع أكثر before you start writing قبل ما تبدي تكتب look over the test اقرأ السؤال أو انتبه على منطوق السؤال. Before you start writing هذا الحدث الأول قبل ما تكتب باوع السؤال. هذا هو اللي نقصد به time order حتى نرتب الوقت أو الأحداث حسب الزمن مالتها. After you have answered the easy questions بعد ما كملت إجابة الأسئلة السهلة go back and walk on the hard ones. جاوب الأسئلة الصعبة. شوفوا الخطوة الأولى حسب ترتيب الوقت. الخطوة الأولى جاوب الأسئلة السهلة وبعدين انتقل للأسئلة الصعبة. independent and dependent clause راح ناخذ عليهن practice. identify the independent and dependent clause. راح نحاول نطلع منه independent ومنه dependent clauses. طبعا لضيق الوقت راح أحاول أخذ من عندهم جزء وأخلي الجزء الآخر لكم حتى تتدربون عليه أكثر. step 1 write IC يعني independent with C clause. IC مختصر للكلمتين. or DC اللي هي dependent clause يعني
أول حرف من كل كلمة in the space of the left of each group of words. راح ناخذ على هذا المثال، فأنت اكتب إنه هذا independent clause. إذا independent clause اكتب IC، إذا dependent clause معناها DC dependent clause. الخطوة الثانية إيش راح نسوي؟ if it is an IC, if it is independent clause, add a period. نضيف واحدة من الكلمات اللي خدناهن بالسلايدات السابقة لأن الوقت أو غيرهن أو ال prepositions حتى يتحول إلى DC حتى يكون dependent clause. Circle the time subordinator ونحاول نخلي دائرة على time subordinator مثل ما موجود أمامكم في هذا المثال اللي هو مثال رقم 2. before I go to work. before هو time subordinator اللي هو رابط وقتي، خلينا نقول يعني قبل ما أذهب للشغل وأسكت. هذا مبين إنه هو dependent clause بسبب الرابط الوقتي المحطوط أمامه أو المضاف في بداية الجملة. نجي على أمثلة ونحاول نحل بعض منعتهن. number 1 I take a walk around the block. أوكي، جملة كانت تامة المعنى، يعني أخذت فرة حول المكان. البلوك اللي هم مثل اللي قاعدين بالمباني السكنية أو المدن السكنية، فتقسم المنطقة إلى بلوكس، إلى بلوكات، ما أعرف شنو نترجمها ممكن بالضبط. number 2 before I go to work نبين هذا هو dependent clause لأنه المعنى متام. number 3 the exercise wakes up my body and clears my mind. التمرين يخلي جسمي يستيقظ وينظف عقلي أو يخلي عقلي صافي. جملة تامة المعنى، تامة، إذن هي IC يعني independent clause. number 4 it is hard to do this in the winter. من الصعب إنه أسوي هذا الشيء في الشتاء. جملة تامة المعنى وما بها أي subordinator حتى نقول عليها dependent clause، إذن هي independent clause IC. number 5 when I go to work يعني لما أروح للشغل أو لما أروح للشغل وأسكت. إذن الوين هو شنو time subordinator، والclause كله بكامليته هو شنو dependent clause. clause معتمد على clause آخر حتى يصير عندي معنى واضح أو تام لهذه الجملة. المثال رقم 6 it is still dark، إنه الدنيا بعد هي ليل، أوكي، أو بعد هي ظلمة، فجملة تامة المعنى. إذن هذا independent clause. حاولوا تكملون للبقية. أعتقد الموضوع سهل وما بي إشكال، فما أعتقد يحتاج إنه نحل كل الأمثلة الباقية. complex sentences ننتقل إلى الجوهر للمحاضرة اللي هو complex sentences، الجمل المعقدة اللي هي مثل ما قلت لكم سابقا هي عبارة عن independent clause مضاف إلى dependent clause. تمام، طبعا واحد أو أكثر dependent clause، فهذه الجملة نسميها معقدة. شنو فرقها عن compound sentence؟ حاولوا تسجلون هاي الملاحظة يمكن. compound sentence هي عبارة عن two independent clauses، يعني two simple sentences، جملتين تامات المعنى اثنيناتهم كاملات مربوطات بوحدة من coordinators اللي هن but or and أو غيرهن. مثلا أقول I want to study and watch TV، يعني أنا أريد أقرأ وأبارة تلفزيون. أقول أنا بارة تلفزيون، طبيعية الجملة. أقول أنا أريد أقرأ، جملة طبيعية. اثنيناتهم independent clauses، اثنيناتهم جمل تامة المعنى مرتبطات ببعض في كلمة and. الconjunction اللي أخذناه بالمحاضرة السابقة conjunction and، الرابط اللي اسمه and أو but أو بعض الأحيان or وغيرهن. الcomplex sentence لا، الكومبلكس سنتنس واحد من عندهم dependent والثاني independent. الكمباوند اثنيناتهم independent، يعني two simple sentences. تمام، وخلصنا من الكمباوند. وضحت الكمباوند؟ سجلتوها يمكن؟ هسه نجي نشرح الكومبلكس sentences بالتفصيل.
Now that you know about dependent and independent clauses, بما أنه هسه عرفنا شنو يعني dependent وشنو يعني independent clauses, let's learn about complex sentences. خلنا نتعلم شوية عن ال complex sentences. A complex sentence, الجملة المعقدة, has one independent clause مثل ما ذكرت سابقا, تحتوي على جملة بسيطة تامة المعنى, and one or more وواحد أو أكثر dependent clause, يعني نص جملة, يعني جملة ما كاملة, جملة أو أكثر, نصف جملة ما كاملة أو أكثر. تمام. when the dependent clause, لما يجي ال dependent clause, الكلوز المعتمد أو الغير تام المعنى, begins with an adverb subordinator, يبدي بظرف رابط اللي هنا أخذناهن مثلا سابقا, مثل after, before, until, هذين حسبناهن prepositions, وكذلك أخذنا هواية منهن after, as soon as, before, whenever, etc. هذين نسميهن time subordinators. So when the dependent clause begin with one of these time subordinators or adverb subordinator, the clause or the clauses can usually be in any order. الترتيب مالت الكلوزز ممكن يكون بأي ترتيب ممكن. مثلا we run for shelter as soon as it started to rain. احنا ركضنا تحت هاي مثل القبعة اللي تحمي من المطر أو المثقفة التسقيفة, as soon as it started to rain. بس بلشت تمطر احنا ركضنا وقفنا جوا الشالتر. تمام. as soon as it started to rain حطينا فارزة. هو هذا الفرق الوحيد بالترتيب بالتايم اوردر اللي ذكرته سابقا. قلت لكم إذا إجا الديبندنت كلوز لي قدام فنخلي بعده فارزة, صار الترتيب صحيح. وإذا إجا لا الاندبندنت كلوز لي قدام, فمثلا we run for shelter وخلص, we run for shelter, رحنا وقفنا جوا المثقف, بهالشي الجملة تامة المعنى. إذن هذا independent clause. إذا إجا ال independent clause لي قدام فنكمل الجملة بشكل طبيعي بدون فارزة. ولذلك هنا can usually be in any order, لكن اختلاف راح يكون بالتنقيط فقط. If the independent clause is first, don't use comma. إذا إجا ال independent clause لي قدام لنستخدم الكوما الفارزة. if dependent clause, إذا إجا الجملة الغير تامة المعنى لي قدام, هنا بهالحالة put a comma after it, نخلي فارزة بعدها. Write a complex sentence. هذا التمرين راح أخذ همتين جزء من عنده. طبعا هو match a clause from column B, من العمود B. راح نربط clause من عمود B with a clause from column A to make a complex sentence. بعد مثلا هذا السؤال مثله بغير جمل, طبعا مو نفس الجمل, ممكن يجيكم بالامتحان تسوون matching. تمام. فسؤال match, اربط. Write the story on the line provided, the clauses in column A. okay. راح هنا يقول إذا يعني استخدمت ال independent clause خلي فارزة, وإذا استخدمت ال independent clause اللي قدام لا تخلي فارزة. هذا ال time order. أوكي. راح نحاول نربط في الجملتين 3 ونعوف البقية لكم حتى ما تصير المحاضرة أطول من اللازم وتكون مملة. نحاول نقرأ B. Before we could put on our rain jackets, قبل ما نلبس الجاكيت المطرية. أكيد أكو جملة راح تكون بيها مطر أو بدأت تمطر. شوفوا the trip began badly, it was almost noon, as soon as I threw, ماكو وحدة لحد الآن ربطت. I spent most of the afternoon, يعني خلصت معظم العصرية. after we had been fishing, لما كنا نصيد. we were totally wet, كنا متبللين تماما. إذن هي رقم 6. we were totally wet, إحنا كنا كلش متبللين. هذا اللي هو independent clause. تمام. إنه جملة تامة المعنى, كنا تبللنا أو تبللنا من فوق لجوا, جملة تامة المعنى. تمام. so we were totally wet before we could put on our rain jackets. أو نقدر نقول before we could put on our rain jackets فارزة we were totally wet. ناخذ ال B
من column B من عمود B dependent clause الثاني اللي هو when we had a flat tire on the way to the lake we can say it was almost noon كان وقت العصر صاير. تمام. until I go fishing with my brothers again لحد ما أني كنت أروح أصيد ويا أخواني مرة الأخ. أعتقد هي وياها ترهم رقم 8. it will be a long time راح يكون وقت طويل جدا. أخذ مثال آخر اللي هو I immediately took a hot shower. طبعا لاحظوا أنه هذا independent clause جملة تامة المعنى أنه أخذت shower وخلص. فممكن الربطة ويا dependent clause اللي هو رقم 3 as soon as I throw out my fishing line حط فارزة أول ما خلصت الصيد اصطياد السمك أخذت حمام دافي. تمام. فأخلي فارزة وأخلي independent clause اللي هو I took a hot shower أو أقول I immediately took a hot shower after or as soon as I throw out my fishing line أول ما ذبيت خيط السمك أو سنارة السمك سنارة الصيد عفوا. أمثلة بقية حاولوا تحلون نفسكم لأنه الوقت ضاق علينا فننتقل الموضوع الآخر اللي هو sentence errors or fragments. هذه sentence errors اللي تكون جملة أصلا ما تامة أو جملة غير صحيحة. هذا ممكن أيضا يساعدكم بالتقارير اللي أنتم حاليا تكتبوها. فممكن تلاحظ أنه بعض الجمل اللي أنت تكتبها تعتبر مو جمل وإنما fragments يعني هي جمل خاطئة خلينا نقول أو بها أنواع من الخطأ. You learned about a sentence errors called run-ons and comma slips. طبعا ما أخذناها لضيق الوقت. Another kind لكن هاي تعتبر هي نوع من أنواع أخطاء الجمل. Another kind of sentence error is called a fragment. شنو يعني fragment? The word fragment means a part of something. Fragment يعني تعني هي جزء من شيء. A sentence fragment يعني جزء من الجملة is only part of a sentence or half of a sentence. يعني تكون هي نصف جملة أو جزء من جملة ما مفهوم وما تامة المعنى. يعني مو جملة تامة المعنى وإنما لا هي قطعة من جملة أو نصف جملة غير تامة المعنى. It is not a complete sentence. هي مو جملة تامة. These are fragments. لاحظوا هاي الأمثلة أمامكم. Before the test began. طبعا هي نفسها بالضبط dependent clause أو clauses جاية بوحدها بدون ما وياها independent clauses. مثلا before the test began قبل ما يبدي الاختبار وتسكت. As soon as you get home أول ما توصل home أول ما توصل البيت وتسكت. هذه تعتبر fragments جمل غير تامة المعنى. Why are they fragments? ليش هذين نسميهن fragments جزء من جمل وليست جمل. They are fragments because they are dependent clauses. طبعا هذا أيضا سؤال نقول هذني fragments اللي يستوني قلت لكم لأنه هن dependent clauses لأنه هن جمل غير تامة المعنى. A dependent clause cannot be a sentence by itself وهذا شيء منتهين منه. A dependent clause الكلوز المعتمد ما ممكن أن يكون جملة بحد ذاته. To fix this kind of fragment, add an independent clause to it حتى نصحح هذا النوع من الفراغمنتس من الجمل الخاطئة. فقط مجرد ما نضيف له independent clause راح يصير عندنا sentence كاملة المعنى متكونة من جزئين اللي هو dependent clause أو الفراغمنت ويا independent clause. وقلنا هذا النوع من أنواع الجمل نسميه complex sentence الجمل المعقدة أو الجملة المعقدة. مثال أمامكم the teacher passed out pencils and papers before the test began. هذه complete sentence. أيضا شوفوا the teacher passed out pencils and papers هذا independent. Before the test began هذا dependent أو نسميه الفراغمنت. الجزء الثاني هو fragment. فإذا إجا بوحدة راح يكون خطأ لكن إذا ضفنا له independent clause راح يكون الجملة صحيحة ونوعها راح يكون complex. مثال آخر اللي هو call me as soon as you get home. call me بوحدها تعتبر جملة call me خابرني. تمام. هذا independent clause جملة مستقلة نضيفها للفراغمنت اللي هو أو dependent clause اللي هو as soon as you get home بس مجرد توصل البيت.
هذا جملة غير تامة المعنى، دمجناهن سوية صارت جملة تامة المعنى واسمها complex sentence، جملة معقدة. راح ناخذ summary لل 3 types of sentences. الفصل الأول اللي هو أخذنا عليه 5 محاضرات، تحدثنا عن simple sentence والparagraph. طبعا simple sentence has one independent clause، تحتوي على واحد independent clause، يعني جملة مستقلة وحدة. مثلا نعطينا مثل عليها it was sunny day. مثال آخر raise your hand to ask a question، ارفع يدك حتى تسأل سؤال. هذا أيضا جملة وحدة independent clause مستقلة تامة المعنى، سميناها simple sentence، جملة بسيطة. compound sentence اللي قلت لكم سجلوها قبل شوية. compound sentence has 2 or more independent clauses joined by a comma and a coordinating conjunction، يعني هي عبارة عن واحد أو أكثر جمل مستقلة تامة المعنى مربوطات بفارزة وياهن بالنهاية conjunction coordinating conjunctions مثل and or but etc. مثلا أمثلة عليهن it was a sunny day فارزة so we went to the beach. خلينا نحللها. it was a sunny day كان يوم مشمس، تمام، جملة تامة المعنى ما بها أي إشكال، نسميها independent clause. الفارزة والسو هن coordinating conjunctions اللي هن الرابطات. فمثلا الجملة الثانية اللي هو we went to the beach، رحنا لشاطئ البحر، أيضا جملة تامة المعنى مرتبطات بفارزة وياهن so ولذلك يعني فهذه اللي نسميها coordinating conjunction. talk quietly، احكي على كيف، فارزة or don't talk at all أيضا هذه جملة تامة المعنى لا تتكلم. زين، فهنا مرتبطات جملتين تامات المعنى مرتبطات بكلمة or اللي هي نسميها coordinating conjunction وفارزة قبل الأور. a complex sentence واللي هي النوع الأخير has one independent and one or more dependent clauses مثل ما شرحنا قبل شوية، اللي هي تحتوي على جملة تامة المعنى ونصف أو أكثر من نصف جملة غير تامة المعنى. a comma is needed when a dependent clause comes before the independent one. الكما نحتاجها، الفارزة نحتاجها فقط إذا اجت dependent clause لي قدام. مثلا while the meat is cooking، بينما اللحم دا ينطبخ ونسكت، فهنا نحتاج فارزة لأنه هذا dependent clause جاي لي قدام. prepare the sauce، حضر الصلصة. اوكي، prepare the sauce هذه تعتبر independent clause، جملة مستقلة تامة المعنى اللي هي حضر الصلصة. أقول لك حضر الصلصة، بها إشكال؟ ما بها إشكال، جملة تامة المعنى. إذا نعكسهن فراح تختفي الفارزة وراح نكمل بشكل طبيعي اللي هي prepare the sauce while the meat is cooking، حضر الصلصة بينما اللحم دا ينطبخ. أعتقد صار الموضوع واضح جدا بين الثلاث أنواع من الجمل. خلصنا محاضراتنا لهذا الفصل، أتمنى لكم كل الخير والموفقية والنجاح في امتحاناتكم المقبلة إن شاء الله. So this is the end of our lectures. Thank you for your hard work and goodbye. Have a nice day.